الأسباب الأخرى متاع انقطاع متاع انسداد منطقة الحلق هي لي فاكتور اناتوميك، معناتها العوامل المورفولوجية نجم نقولوا، اللي هي ساعات ماهيش مربوطة بالسمنة. ساعات إنسان مش سمين، هنا نقولوا أنت مش سمين لكن سمين في الحلق متاعك، معناتها فما سمنة في الحلق متاعه، فما تضخم في اللسان أكبر حتى من الفم متاعه. ساعات قليل عند الكهول تضخم في اللوزتين. ساعات الهات والريدو هذاك الحنك الرخو اللي يشد الهات يبدا ساعات طويل وسميك اللي يعملنا انسداد في منطقه البلعوم. تاخر في الفك الاسفل. هذوما دونك عوامل مورفولوجيه اللي هي ضيقنا في منطقه الحلق وتعملنا الانسداد وتعملنا انقطاع التنفس كذلك. فما ساعات حالات مرضيه كيما خمول الغده الدرقيه ولا لو سندروم دو كيشينغ يعملنا كي لانفلتراسيون اوديماتوز وتصير فما معناتها انتفاخ في منطقة الحلق بهذيك الانفلتراسيون اوديماتوز، بعديك تعملنا دونك الانسداد. وساعات المشكل مش عضوي، مش مورفولوجي، مي احنا نقولوا ديناميكي ووظيفي. ساعات المشكلة في وظيفة العضلات متاع الحلق. الوظيفة هذه ما هيش باهية برشا لأسباب معينة كيما العمر، كيما ساعات الأفراط في الكحول ولا الأفراط في أخذ المنومات وساعات حوايج مركزية، دونك تخلي العضلات متاع الحلق سورتو العضلات اللي توسع الحلق ومقاش تخدم منيح، دونك مقاش توسع الحلق ومقاش تتصدى للضغط السلبي اللي سكر الحلق وقت انقطاعات التنفس. واضح. دونك يبدا الامر ديناميكي هو اللي يتسبب في الانسداد هذا. ساعات بعض الامراض العضليه ولا العصبيه زاد كيف ولا تعطيه معروفه، دونك يولي. وساعات ما بعضه راهو ساعات الشيء يجي ما بعضه، مثلا السمنه تعطي معناتها انسداد عضوي، تسكير عضويه، وتاثر كذلك على العضلات غادي كديناميكيه، وقد تخليهم ما يخدموا منيح.